السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل سنة وانتم طيبين بمناسبة شهر رمضان الكريم. ربنا يا رب يجعله شهر مبارك علينا وشهر كله خير وسعادة. النهاردة ان شاء الله انا طبعا عاملة المخلل كده متأخر، بس عادي، هو ما شاء الله اسبوع ولا حاجة وناكل منه ان شاء الله. هنلحق بإذن الله يعني. فالوقت احنا معانا اللفت الجميل الحلو ده. طبعا انا جبته وغسلته الاول، نقعته الاول لان بيبقى فيه طين هنا، فعشان يبوش فانا نقعته وغسلته وشلت ده علشان انا مش بحبه. في ناس طبعا بتخلله بس انا مش بحب اخلله. وبشيل الشعر اللي هنا ده على الخفيف كده، اي حاجه مش عجباني بشيلها، لكن مش بتقشر، مش بقشره، هو زي ما هو اهو، بس الحاجات اللي مش عجباني فيه بس هي اللي بتتشال. هشطفه كمان مره. عندي هنا كان في باقي من القلب بتاع الكرنبايه برضو هنعمله مع بعض في المخلل. وهنا في قرنبيطه برضو جميله خالص اهي. عايزه اقول لكم ان القرنبيطه دي طبعا اي حاجه بتيجي فيها برضو بقوم شايلاها من هنا كده. اي حاجه مش عجباني. القرنبيطه الكبيره اللي بتبقى حجمها كبير شويه كده بفصصها عشان تبقى وردات صغيره كده. طبعا انتوا بتشوفوها في المخلل وردات صغيره زي ما انتوا شايفين كده. فاللي بتبقى كبيره بفصصها كده بخليها وردات صغيره خالص. لكن مش بقشر اللي فيه انا، بس بشيل اي حاجه مش حلوه كده مش عجباني بقوم شايلاها واقوم نقعاه شويه علشان لو في رمله او حاجه تتشال. ادي واحده كنت سايباها لكم عشان اوريها لكم، دي طبعا بتتفصص. بفصصها وردات صغيره زي ما انتم شايفين كده اهي، علشان تبقى جميله كده في المخلل، وتبقى طبعا انتوا بتدوروا عليها كده في المخلل عشان تجيبوها. فاهي اجمع ده كله. وعندي بقى جزرتين كده في التلاجة، كنت عامله جزر كتير بصراحه بس خلص في السلطه. فانا هعمل دول كده على ما اجيب تاني واعمله لوحده بقى وابقى اخلطهم مع بعض. فهعمل الموجود عندي دلوقتي بامر الله من الجزر علشان يبقى خليط برضو مع بعضه، يبقى كده قرنبيط لفت كرنب جزر مع بعض اهو. انا هجيب كمان في خيارتين كمان رفيعين كده هعملهم. كل ده طبعا بنحطه، بنقوم بعد بقى ما اشطفهم بنقوم مقطعينهم على البلانشة بالقطاعة دي او بالقطاعة دي اللي بتبقى خرطتها احلى. ما عندناش قطاعة ممكن بالسكينة عادي خالص. بس في ملحوظة، الجزر لو احنا هنعمله مش هناكله دلوقتي وهيتأخر عندنا بيتخلل بحاله. هو والخيار بنخلله بحاله، يعني بنحط الجزرايه نغسلها كويس ومن غير ما نقشرها بنخللها كده بحالها تقوم تعيش معانا، ووقت الاكل بس نجيبها ونقشرها ونبدأ نقطعها وقت الاكل، وبتتخلل برضو بس طبعا بتقعد فترة اطول وبتعيش معاكي، ما بتبص خالص في المية لما بتكون بحالها. فدلوقتي عشان احنا عايزين مخلل سريع سريع فاحنا هنقطع الخيار، وقشرت الجزرتين اللي انا هعملهم دول قشرتهم وهقطعهم بس واقوم حاطه كله مع بعضه باذن الله. نعمل دلوقتي؟ هروح اغسل انقع شويه بس ما فيش حاجه بسيطه كده دقيقتين القرنبيط، واصفي الماء من عليه اشطفه يعني، وده برضو هشطفه كده. وبعدين اجيب الخيار، اغسل الخيار واجيبه، والجزر هقشره واجيبه واغلي ميه على النار علشان تبرد. عندنا بقى بصل صغنون كده ابيض، فانا عايزه برضو ادخل فيه مخلل بصل. فهعمل انا هروح دلوقتي اغلي ميه على النار و واسقط فيها البصل اللي انا عايزه اخلله من غير ما يتقشر ومن غير اي حاجه. هسقط البصل كده بحاله في الميه وهسيبه لحد ما الميه تبرد عليه، وبعد كده اقول لكم هنعمل ايه فيه باذن الله. يا حبايبي، غليت الميه بتاعه البصل، هنحط عليها باذن الله نص كوبايه خل بسم الله، وربع كوبايه ملح، ونقلب كويس. ونبدا بقى احنا طبعا طفينا النار، هنحط فيها بقى بسم الله البصل زي ما هو، مش نعمل فيه اي حاجه خالص، هنحطه بس زي ما هو ونسيب بقى الميه تبرد عليه تمام. وبعد كده نشوف هنعمل فيه احنا دلوقتي بقى عايزين نحضر المحلول الميه اللي هنحطه على المخلل، ونبدا نحط المخلل في البرطمان ونشوف بقى بعد ما ده يبرد برضو هنعمل معاه هنا بقى عندنا احنا طبعا دي الميه اهي
دول يا جماعة 3 لتر ونص من المية المغلية والمتبردة. 3 لتر ونص مية مغلية ومتبردة. هنحط عليهم ايه؟ كل لتر عليه 3 معالق ملح من ده، ملح سلطاني خشن. تمام. كل لتر عليه 3 معالق و3 معالق كبار ومعلقة سكر. 3 معالق كبار ومعلقة سكر، عشان السكر ده مهم جدا، مادة حافظة وفي نفس الوقت يديلنا قرمشة للمخلل. هنحطهم بسم الله كده في المية، بسم الله الرحمن الرحيم، ونقلبها كويس علشان الملح يدوب قوي فيها. انا عاملة المية يعني مش، احنا مش عارفين لسه هو هياخد قد ايه. احنا لو عوزنا تاني لازم يبقى عندنا ميه مغليه ومتبرده جنبنا، عشان لو عوزنا برضو نعمل نفس المحلول فيها. تمام. زاد شويه مش مشكله، عادي، ممكن تحطي فيه اي حاجه. لو جيتي حتى تعصري ليمون وعصتي في القشر ساعات بيبقى جميل كده، ممكن تقومي رميهم في شويه الميه اللي فاضلين من المخلل ده في اي برطمان عندك. تمام. احنا بقى نقلبه كويس، بعدين نشوف هنحط عليه مكونات ايه تانية بقى اللي بتدي الطعم الجميل اللي احنا محتاجينه. هنعمل ايه بقى يا حبايبي؟ هنجيب بقى معانا هنا ان شاء الله شمر. طبعا اللي في الميه ده بقى جزء من الشمر. شمر، ورق لوري، حبة البركة، نص، هنقول نص معلقة صغيرة ملح ليمون. منكترش فيه، يعني هي مادة حافظة وحلوة جدا مع المخلل. كمون، معلقة صغيرة كمون، معلقة صغيرة عصفر. تمام كده. يبقى احنا معانا ايه؟ ملح الليمون وحبة البركة والشمر والكمون والعصفر وورق اللوري. هنحطهم بإذن الله بقى ايه في المية. وايه كمان؟ عصرت ليمونتين كده. تمام. هنصفيهم ونحطهم برضو معاهم في المية. احنا بقى مش هحط شطة يا جماعة، لان عندي فلفل حامي جدا جدا، فاقطعه حتت صغيرة مع اللفت وبقية المكونات واحطه، فطبعا هو هيشطشط المية لوحده، فانا مش محتاجة الشطة دلوقتي خالص. طبعا انتوا عارفين ان انا ايه الجزر اللي عندي، يعني انا كنت عاينة جزر بصراحة، بس ايه اتاخد من الثلاجة، فانا هوريلكم بس الفكرة اللي المفروض ان احنا نعمل ايه. يعني انا ببشر كده جزر بحيث ان هو يبقى موجود مع المخلل في الميه مبشور، والقطع برضو بنقطعه ونخليه مع المخلل برضو في الميه. معلش بقى المره الجايه ان شاء الله انا ايه هعمل باذن الله جزر اكتر، وهخلله بقى مع نفسه. ما ينفعش يتحط في نص تخليل المخلل، ما ينفعش يتحط معاه على فكره. المفروض ان هو بسم الله انا كده بقى احطه في الميه بتاعه المحلول اللي انا جهزتها علشان يكون مخلوط معاها وبيتحط فيه كله مع بعض. طبعا انا بقى ايه هقطع الجزر. انا قطعته كده شرايح بالطول وبعدين بالقطاعه دي، عشان التعريجه بتاعتها شديده شويه فبتبينه اكتر من التانية. هقطعه بقى كده، وهما دول معلش بقى للاسف اللي عندي. انا زعلانه جدا لان العيال اصلا ما بتحبش غير الجزر، فعشان كده اتسلوا عليه وهو في التلاجة. استغلوها فرصه ان هو متقشر وجاهز، قاموا ما شاء الله اتسلوا عليه. مش مشكله، انا هجيب تاني بقى ان شاء الله واعمله برطمان لوحده، وبعد كده ساعه الاكل نبقى نحط كله باذن الله مع بعض. تمام كده. نبدا بقى نقطع الايه الفلفل. هحط بقى ايه الفلفل اللي انا قطعته ده مع في جنب مع الجزر كده، وبعدين طبعا انا بقطعه بالبذر بتاعه كله. تمام. بعدين بقى طبعا الفلفل اللي بحاله ده هحاول ان انا احطه بقى بحاله كده، بس بنخرمه بالسكينه من هنا كده خرم واحد ونحطه مع المخلل. وهنا قشر الليمون برضو اللي انا عصرته هحطه برضو مع المخلل. تمام اهو. يا حبايبي خرم بسيط كده عشان الميه ايه تدخل فيه.
تمام. نبدأ بقى ان احنا ايه، نبدأ بقى ان احنا بإذن الله ايه نقطع اللفت. طبعا انتوا شايفين التعريجة بتاعت ال نبدأ بقى ايه نقطع اللفت بالقطاعة الكبيرة دي كده، وبعدين نقلبه بقى بالقطاعة التانية، لان انا بحب التعريجة بتاعتها قوي بصراحة. شايفين بتعرجها جامد ازاي اهيت، تخليها شكلها جميل قوي. تعريجتها جامدة شوية عن الكبيرة. طبعا ما عندكيش عادي مش مشكلة، احنا بنعمل بأي حاجة، السكينة اي حاجة يعني، مش لازم القطاعة. بس انا بس اللي بحب اعمل بالقطاعة عشان تبقى شبه اللي بره بإذن الله كده، وتحسي ان انتي زي ما بتاكلي بره او زي ما بتشتريه انتي بتعمليه على ايدك. طبعا حلاوته قوي بقى بصراحة، جميل جدا مع الفول، بحب طعمه قوي مع الفول. بنحط معاه بقى بنجر من اللي احنا مخزنينه في الفريزر، بنجيب البنجر ونحطه معاه عشان يحمر لونه كمان ويديله لون كده جميل وفايدة كمان بإذن الله. اخلص كل اللفت ونرجع نشوف هنعمل ايه كمان. كده انا قطعت خلاص اللفت. نسيت اقول لكم ان انا هضيف نص كوبايه خل على المحلول برضو بتاع الملح اللي انا عملته بامر الله. نبدا بقى ان احنا نقطع الكرنب بالقطاعه بقى دي عادي كده خالص كده عشوائي اي حاجه. تمام. نقطع الكرنب كله. طبعا دي ايه القلب بتاع الكرنبايه اللي احنا كان زمان اهالينا لما يجوا يحشوها يقولوا لنا احنا حشينا لكم الوزه. لو كنتوا تفتكروا كانوا بيقولوا لنا عليها الوزه. فطبعا احنا كده ايه، طبعا هي مش مسلوقه يا جماعه، هي كده ما اتسلقتش، هي يا دوبك بس اتغسلت يعني، هي زي ما هي بحالها يعني. تمام. والراس بتاعت الكرنبايه برضو اللي هي ايه اللي تحت مش اللي فوق. تمام. عايزه بقى تخليلي مثلا عنق كرنب بتاع بس احنا هنا ما عندناش يعني ايه الاقبال قوي عليه، فعشان كده انا ما عملتش غير القلب بتاع الكرنبايه بس اللي هو الصغير اللي تحت ده. تمام. ودي الراس اهي بس من جوه برضو ما هياش من بره. نبدا بقى ايه نقطع الخيار بالورب كده اهو زي بالظبط ما ايه ما بيجي لنا في المخلل. برضو عايزه تقطعيه بالسكينه ده شيء يرجع لك انتي. ويا سلام بقى الخياره لازم تكون رفيعه عشان ما تبقاش قلبها من جوه تحسي ان هو ايه ميه كده، لا لازم تكون رفيعه. الخياره زي ما بقول لكم لازم تبقى رفيعه علشان ما تبقاش قلبها من جوه ايه مليان ميه كده ومش حلو. خيار المخلل بالذات لازم يكون رفيع. تمام. خلص بقى الخيار كله ان شاء الله، وبعدين نرجع نعدي بقى الحاجة فين في البرطمان. طبعا انا عندي المفروض نحط 3 أو 4 فصوص توم، بس انا هحط توم من اللي هو الجديد اللي بحب انا احط اللي هو العيدان الخضرا دي، بحب اقطعها واحطها مع المخلل، بتدي برضو طعم ونكهة جميلة قوي زي التوم بالظبط، لان هو نفس طعم بتدي نفس طعم التوم ونفس النكهة بتاعته بإذن الله، بس على خفيف شوية. اهي يا حبايبي اهي اخد بقى ايه معلقتين كده ان شاء الله واحطهم برضو في المية. طبعا ايه بيتفككوا في المية لانه طبعا انا كنت مفرزاه، هيتفكك في المية وهيبقى زيه زي الجزر المبشور والحاجات دي. تمام. طبعا احنا عشان التوم ما يطلعش ريحة
في الديب او في الفريزر، فاحنا بنلفه في استرتش ونحطه في كيس كويس قوي، نقفل عليه كويس قوي عشان الريحه بتاعته ما تطلعش. عندنا بقى ايه حبيبنا اللي هنعمله بقى ان شاء الله، البنجر. طبعا كان متفرز، هقطعه بقى حلقات. تمام، هو بقشره عادي يعني مفيش مشكله، عايزه تقشريه قشريه. هقطعه حلقات كده عشان يبقى واضح من اللفت، لان لما بيتحط في الميه لونه بينزل في الميه، وطبعا شكله بيغير شويه، فانت عشان تبقي عارفاه فبتعمليه ايه خلافه شويه، وبيتاكل برضو بيبقى جميل جدا. طبعا القشر بتاعه احنا طبعا كنا غاسلينه وبعدين فرزناه بقشره. ارجعوا لحلقه البنجر هتشوفوا احنا كنا عاملين فيه ايه. عايزه بقى تقطعيه صوابع ماشي، عايزه تسيبيه حلقات براحتك عادي خالص. تمام، نبدأ بقى نخلط كله على بعضه ونحطه فين؟ نحطه في البرطمان بأمر الله. نبدأ بقى نشيل دي خالص كده، نجيب البرطمان بتاعنا. طبعا البرطمان المخلل اللي انا بخلل فيه على طول، المفروض ان انا بخلط كل المخلل مع بعضه، بس مفيش حاجة كبيرة اخلط فيها، فهنحط ايه حبات حبات ورا بعض كده، حبة من كل حاجة يعني. بسم الله. نحط بقى ايه القرنبيط باين كده اهو اهو. احنا المفروض ان احنا بنحط القرنبيط ونكبس البرطمان، خدوا بالكم علشان هظبط لكم الكاميرا شويه. هنا بقى ايه هنحط بقى نكمل القرنبيط علشان يبقى شويه قرنبيط شويه كرنب اهو. يا رب يكون واضح معاكم. شوية خيار، شوية بقى ايه لفت. طبعا احنا عايزينه ايه يتكبس. تمام، هنعمل ايه بقى هنعمل كده بحيث ان هو يعني ايه يختلط ببعضه. ونحط بقى ايه بنجرتين، نحط القرنبيط تاني. على فكرة كل الحاجات دي هايشة، لما تتكبس هتبقى ايه هتنزل جوه بأمر الله. نحط بقى الفلفل اللي احنا كنا عايزين نعمله. فلفل اهو، هو حامي جدا على فكرة، عشان كده انا ما كترتش، لان هنا ما بيحبوش الفلفل الحامي. نخرط الفلفل بقى مع اللفت كده اهي. على فكرة كده البرطمان شكله مش هياخد كل الكمية، شكلي يعمل كمان في برطمان تاني ان شاء الله. كده ايه شوية جزر برضو، شوية فلفل تانيين، واللفت والخيار. تمام، احنا عايزين نقفل البرطمان خالص، ما يبقاش فيه مساحة ايه مساحة هوا يا جماعة. تمام، ليمونة اللي هو القشر اللي انا قايله لكم عليه كده اهوت.
هنزل بس ايه شريحتين بنجر كمان علشان اللون برضو ما يبقاش ضعيف، لان البرطمان كبير اهو. تمام كده. احنا بقى كده هنشوف لنا برطمان تاني. نعمل ايه بقى في ده؟ نحط عليه بقى الميه بتاعته. بسم الله. طب ليه احنا حطيناه الاول وكبسناه؟ علشان لو كنا حاطين الميه هو هيعوم واحنا بنحط الميه، فاحنا لازم نحط الميه الاول، نحط المخلل الاول وبعدين نحط فوق الميه. ما نفتحش عليه بقى يا جماعه الا بعد باذن الله ايه ما يمر عليه كده اسبوع ولا حاجه، نشوفه عمل ايه. ومن 3-4 ايام لاسبوع. يعني طبعا ايه مش هختم الحلقه ان شاء الله غير لما يخلص وافتحه واوريهولكم واقول لكم هو قاعد قد ايه بالظبط بامر الله. مجرد ما نزلت الميه ما شاء الله الميه بقى لونها احمر تحت، هوريها لكم دلوقتي. شكلها بقى جميل جدا ما شاء الله. شايفينها؟ شايفين لونها اهو؟ شايفين اللون بقى احمر ازاي؟ جميله. ويا سلام بقى اما تطلع الحاجه اللي جوه بقى بتطلع لونها ما شاء الله بامبا كده جميل قوي. طبعا البرطمان ده احنا ما حطيناش فيه البصل، هنبدا نحط البصل بقى. نجيب البصل الميه بردت عليه، نجيب البصل ونحطه بقى مع الباقي في البرطمان التاني ان شاء الله. طبعا الميه لسه فايض فيها اهي، ما خلصتش كلها. نبدأ نعمل بقى البرطمان التاني ان شاء الله. ده طبعا هنقفل عليه كويس، بحط بلاستيكية مع الغطا عشان تمنع الهواء يدخل. كده تمام. بسيب بس حبة صغيرين كده، ما بوصلش المية لفوق قوي علشان انا وصلت المية لحد هنا كده، لحد هنا، علشان بس ايه بيبدأ الليفت بيدبل وبينزل لتحت. كل حاجة بتدبل وبتنزل لتحت تبصي تلاقي المية فارت بره، فانا بحب انقصها سنة علشان ما تفورش بره كده. وان شاء الله نجيب البرطمان التاني ونشوف هنعمل فيه ايه. اه يا حبايبي انا فتحت كيس تلاجة صغير اهو. بسم الله. وده ايه بقى؟ نبدأ بقى نعمل التاني. نبدأ بقى نستكفي كده عشان نحط البصل بأمر الله معاه. نعمل ايه بقى في البصل؟ بنقطع البصل كده. طبعا هو كل الحكاية ان هو ايه دبل بس. تمام. نقشره بقى ونبدأ ان احنا نحطه مع اللي احنا عاملينه ده، مع البرطمان ده.
لكن لسه طبعا ما اتخللش، يعني نسبة الخل اللي حطيناها يعني ما خللتوش في ساعتها يعني. تمام. هخلص بقى كل الكمية اللي معايا، كفت ما كفتش نشوف برضو حاجة تانية ونحط فيها بإذن الله برضو بأمر الله. هبدأ بقى احط تاني شويات كده، طبعا البنجر، ونبدأ بقى نحط عليها المية. بسم الله الرحمن الرحيم. تعالوا بقى نشوف مع بعض المخلل الخطير اللي خلص في يدوبك 5 ايام. تحفة تحفة بجد، من تحف الزمن. بصوا اللفتة، شوفوا قطعة اللفت الجميلة. بصوا شوفوا ده البنجر يا جماعة، بيتاكل برضو. ده البنجر اهو، ده القرنبيط، وكمان ايه بيقرش. يعني انا لو فترة كنت كلت وسمعتكم. قشرة الليمون اللي حاطينها نية من غير سليق ولا اي حاجة اهي، اتخللت هي كمان. تمام. طبعا ده بشر الجزر، الجزر والبصل برضو اتخللوا بس تقريبا مش معايا في البرطمان اللي فتحته. الخيار اهو جميل جدا، ولا مهري ولا بأي حاجة، فله ما شاء الله عليه. الكرنب كمان اهو كله زي العسل، وطعمه خطير، طعمه خطير. انا دقته امبارح، فتحت عليه انا ما صدقتش السرعه دي والجمال ده، ما شاء الله عليه. واوفر بكتير ان انت تشتري بقى قطاعي من بره. انا رحت اسال اليومين دول اللي هم احنا في رمضان، المخلل كان قبل رمضان ب 15 جنيه كيلو وب 20 جنيه. رحت اسال اليومين دول لقيته بيقول لي ب 50 جنيه. يعني انا لما اجيب الحاجات دي واعملها في بيتي احسن واوفر بكتير بكتير جدا. اعملوها وان شاء الله هتنور رضاكم جدا جدا. ما تنسونيش بقى لايكات لايكات لايكات، كبس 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 زي ما بتقولوا، واشتراكات حلوة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.